السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا شباب، اليوم عندي فيديو لعبة Clash of Clans، الحلقة ال 12، مدري ايش قد شباب. طيب يا شباب، تقولوا ليش داخل بقريتك الثانية؟ يعني شباب، قريتي الثانية يعني ما اريد اطب القرية ذيك حتى ما اسحب عن التطورات الصايرة. فاني هسه يسمون عندي ثلاث قريات مثل ما تشوفون، اذا تريدون تشوفوها بالحلقات الجاية ان شاء الله. بس تقولوا لي ليش قاعد تنشر Clash of Clans، Clash of Clans، انشروا Minecraft. فاسف شباب، هاي يمكن هاي الحلقة الأخيرة، يعني مو الحلقة الأخيرة، يعني مو الحلقة الأخيرة اختمها، لا، هاي الحلقة وراها اظل انزل Minecraft، وراها ارجع اجوز انزل Clash of Clans وراها. هسه طبعا خلينا ندخل قريتنا. فاذا تقولون صار مستوى 6 اكتبوا لي بالتعليقات، اذا هاي دوس اشتراك او like. فصدق شباب، نسيت اقول لكم حطوا like واشتركوا بالقناه، خلاص المقطع 7 like او 8 like او 9 like. okay شباب، وصلنا ال town 6. oh my god، لاول مره يا والله. شباب، اشكركم طبعا، انتم فضلكم جاي تخلوني استمر بالسلسله. okay، تم ترقية قاعة المدينة مستوى 6. اوه، طول التعزيزات. okay، مكافأة النجوم، تعزيزات الموارد، تعزيزات القوة. حلو، nice nice nice. هسه حندوس X. حلو شباب، اوه، تعزيزات بالموارد، يعني فتح لنا ذني اللي يسمونه يسرع عندنا المناجم، وايضا يسرع عندنا يجوز الهاي العمال. طبعا خلينا نشوف الهاي اللي يسمونه اعضاء ال clan. هلا والله، هواي جاي الشباب، والله هواي. خل اقول السلام عليكم، السلام عليكم. اكيد شباب يا اخي لازم نسلم عليهم، هواي من هاي. السلام عليكم. okay، عليكم. okay، هاي okay، خلينا نشوف هنا قد هاجمنا علي. اوه nice، يا nice. اوه هذا، oh my god، هذا فاز علينا، هذا خسر علينا، مو مشكلة، عادي. نشوف الحرب، نتائج الحرب. okay شباب، نتائج الحرب، من فاز؟ what شباب، ليش خسرنا شباب؟ يا ضعفاء يا شباب، مو ضعفاء احنا، بس انا لينا موجود يعني جاي. okay شباب، غلط صار. okay، امتيازات قبيله. okay، 89، حلو، nice nice. فاول شيء راح نبدي بالتطورات الجديده، بس قبل كل شيء خلينا ننظف القرية يا شباب، يعني لازم ننظف القرية يا شباب، ما يصير. اوه شباب يا اخي، والله شغلات جديده. هلا هلا، خل لهم جاي اصور، جاي اصور. شنو تقول للمتابعين؟ شنو تقول للمتابعين؟ okay، شوف شو يقول. يعني اكيد يقول لنا حط like يا شباب، حط like، ما يصير يا شباب. شباب، لو ما يقولون لكم ما يصير يا شباب. شباب، okay، مشكلة، عادي. مهم ننظف القرية. شوف، قال لنا like واشتراك، اكيد اكيد. okay شباب، فالمهم راح ننظف القرية او عوفة، يعني بس ناخذ بنص القرية وهاي. نروح نشوف قرية ليلية شنو احوالها. القرية الليلية ما سووا لها تعزيز، لان هاي واحد وهاي واحد. okay، المهم نحن نبدا بالدفاعات الجديد. oh my god، شنو هو؟ والله هواي شغلات شباب اعطونا. okay، طبعا شباب، العامل الرابع ما، اوه شباب، العامل الرابع ما بقى له شيء. حلو، nice nice nice. okay، فراح نطلع الدفاعات، تمام، نطلع الدفاعات او نبدي من الاول للاخر. نضيف هذا القنبله، تمام، نحطها هنا اي مكان. مهم نضيف افخاخ، نجي من الافخاخ للنهايه. okay، وعندنا فخ الزنبق، وعندي اسمه مو زنبق، شو اسمه؟ فخ ايه، مو قلت لكم شباب، قلت لكم شباب حافظ لعبه Clans كلها حافظها. نبدي، اوه لا، منقب جوي. نبدي من ارخص شيء. اوه، الجدار ارخص شيء، راح نحط له هيك، راح نحط له هيك شنو دقائق اي منه. okay، نطور جدار. حلو شباب، حلو، كله كله كله. بس خلينا نص الصوت، خاف صوت ازعجكم. okay، ولو انا لابس سماعه، تمام. نحطه كله، تمام، خلصناه كله، تمام. انا صوت شوية، تمام. فحطينا جدار كله، فهذا خلينا نرقي. نقدر نرقي شباب؟ اي نقدر نرقي، بس مستوى واحد. والله شباب، ما بقى عندنا فلوس، فلوس ما بقت عندنا شباب. شباب، والله يا أخي ننزل المدفع هون، تمام، نزل المدفع هون هناك، تمام. او لا، نبدي بالشغلات هاي وقتها يعني ما يطول. Oh my god شباب، شنو هاي؟ شنو هاي؟ هاي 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 هاي. نطلع مستخرج اكسير، تمام. نطلع منجم الذهب، تمام. okay، ايش دي يصير؟ okay، نطلع منجم الذهب، حلو، nice. وايد يحط لنا اياها، ما ادري ما ادري ليش شباب، هو بكيف هذي يحط لنا اياها. المهم هنا عندنا يسمونه هسه حاليا منو يطور اكثر؟ اثنيناتهم يطورون نفس الشيء. okay، راح نحط المدفع هون هنا، تمام. هي حط، تمام. والله شباب، فلوس ما عندنا. الحمد لله مجهز جيش. okay، جيش ايش قد؟ 2 ل1. اوه شباب، مطوره مطوره انا اقول. okay nice، حلو شباب، حلو. هنا عندنا اقدر اطورهم؟ ها، لا لا لا، لازم اطور المعمل، تمام. ايضا خلينا نطور بعض الدفاعات. نطور دفاع الجوي ايضا مهم شباب، لان دفاع الجوي اكثريتهم يهجمون بال شو يهجمون صدق؟ وشكو دفاع جوي بالبلالين. okay، هنا شكو. نبدا الحرب كلانات اصلا بادية. ها okay، اقول له، يقول لي نبدا. والله شباب، والله ما ادري، يعني يجوز صدق شباب، احنا ليش ما نسوي هاي حلقة مال؟ شبيك؟ احكي على كيفك. اوه شوف، لا لا، قبل كل شيء، قبل كل شيء شباب، قبل كل شيء، قبل كل شيء، قبل انا بجيم فتح لنا خانة التدريب. حلو، nice nice، حلو حلو. الدرع الحي. والله شباب، المهم نهجم نشوف. اوه، هو دي يعلمني. حلو، nice nice. خلينا نجرب شباب. okay، والله يمكن شباب هاي هجمة جديدة، يعني لان هذا بالتحديثات راحت ما كان اكو مثل هاي الهجمات. المهم نحط ثلاثة من هاي يسمونها مدمر الجدران. حلو، ان شاء الله دمرنا ذاك، دمرنا ذا. لا، ما كان. انا عملاق بس للدفاع، يدافع عنا عن الهاي يسمونه مدمر الجدران. نعطيهم دم هنا، حلو، حتى ما يموتون. تمام، حلو والله، حلو الهجمة، يجوز اسوي مثلها. نحط خمس سواحر هنا. اوه، ساحر مستوى 3، nice. حلو، نحط هنا ساحر. تمام، حلو. نحط ايضا مدمر جدران، بس شلون احط مدمر جدران بنص المدافع؟ يلا، مو مشكلة، عادي. حلو، ان شاء الله دورنا. شلون يموتون شباب؟ والله ما ادري. نحط ستة هنا. ها شباب، انا غلط، حطيت هنا ستة وهنا خمسة. ما علينا. نحط الدم، لو شوف هو يحط لنا الدم لو لا. والله ما ادري شباب، بس هي الهجمة مبينة يعني سهلة وما يحتاج لها هواية وقت. نحط هنا الدم. اوه شباب، مسح بسرعة بأكثر من ثانية. okay، لا لا، يا ثانية. okay، المهم اوه، هم يعطونا فلوس. nice nice، والله الهجمة. اوه okay، اول نجمة اخذنا. حلو حلو، nice nice. okay شباب، والله ذولا بعد سنتين بس خلينا يكسرون الدفاع الجوي، وراها ننهي هجمة. يجي دورنا، اقول لك okay، راح يجي دورنا. okay، فراح نسوي نفس ما سوى شباب. ها سوى، ها لا لا لا، نحط عملاق اول شيء. تمام، حط 4. okay، هنا 4. تمام، حلو. okay شباب، حلو، يلا يلا، دمر دجاج دمر، يا ليش. المهم شباب، حط 13 عملاقة هنا. حلو حلو حلو، حط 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 5 عمالقة هنا. 1 2 3 4 5. حلو، يبقى عندنا 11 هنا. 1 2 6 يبقى عندنا هنا. نحط 6 هنا. نحط هاي جدران. والله شباب نسيت الهجمة. نحط دم هنا، حلو، حتى ما يموتون. تمام، وها هي مسحناهم. okay، بس احنا دورنا يعني نمسح. بس هنا شباب هذول السواحرة ماتوا. oh my god شباب، غلطت بال oh my god، oh my god، يا الغباء. oh my god شباب، oh my god. لا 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 شباب، لا لا، ان شاء الله، ان شاء الله يفوزون ان شاء الله. انا غلطت بس بالسواحر غلطت. okay، oh my god، العمالقة كلهم ماتوا. oh my god، هجمة خاطئة شباب، هجمة خاطئة. oh my god. يلا بس خلي يدورون هذولا، اقول لك انهي المعركة، مو مشكلة. يلا شباب، هجمة خاطئة، لازم نركز شوي، نركز لما هو ينتبه. يعني شلون ينتبه؟ يعني يقول لما يقول لنا. تمام، حلو، ناخذ المناجم من هنا ايضا، يعطونا فلوس. حلو، يعني شباب احنا اصلا اقول لكم ليش ما تطوروا المناجم؟ ترى المناجم هم تفيدكم، يعني جزء انتم ما عندكم فلوس نهائيا، عندكم صفر، بس تريدون تهجمون هجمة، فانتم شو تسوون؟ مطورين لكم قاعة مدينة مستوى 6، ومناجم ايضا عندكم مطوريها، فاذا انتم مطوريها راح تقدرون هاي شنو راح تقدرون تاخذون من عندها ذهب، فطوروها حتى خاف ما عندكم فلوس نهائيا تقدرون تاخذون من عندها وتهجمون، يعني بكل بساطة. okay، هناك واحد موجود، yep اكو واحد موجود. هذا شنو يا قاعة شباب؟ نسيت والله، يعني كوادي يضمون بس ما اشوف. اوه، قاعة مستوى 9. حلو، nice nice. راح نطلب دعم، اي شيء، اي شيء. okay، اي شيء، نحط اي شيء، بس المهم اريد شيء دفاع زين شباب. اوه، قلعة القبيلة مهمة شباب، قلعة القبيلة مهمة. يلا يا حبايب اعطونا دعم. هو يهجم خاف. لا لا شباب، بس اشوف اتاكد هو يهجم خاف. وينه؟ اي والله يهجم. المهم ما علينا. عد بالهجمة الثانية نطلب دعم. تمام، بس راح نهجم هجمة لعيونكم هاي الهجمة شباب. okay، راح نهجم هجمة. يلا يلا، طلع لنا واحد. لا لا، هذا شباب هذا زين، عندي بس مدفع واحد جوي، دفاع جوي بس. هنا شباب مشكلة، والله مشكلة شباب. إذا أحطه هنا هذا يأثر شباب؟ ما يأثر شباب؟ أثر؟ لا ما يأثر شباب. نحط هنا فد 2. تمام، فد 2. حلو حلو، حيكسرون هذا الدفاع، المدفع، العفو، المدفع هاي الهام. okay، نحط هنا ايضا، رجعنا بس ناخذ موارد، ما علينا بالنجمات. نكسر لنا هذا اذني. oh my god شباب، غلط غلط، الهجمة غلط، الهجمة غلط، الهجمة غلط. المهم نوزع الغيلان، نوزعهم، بس خلي يكون هذا المدفع اللي هنا. تمام، المدفع هذا المدفع. تمام، نحط غيلان هنا، نحط كفو كفو يا البلالين، كفو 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 يا الغيلان. والله يلا شباب، مستواهم قوي، لازم اطورهم شباب، لازم اطورهم غيلان، لان يعني يستاهلون، يستاهلون. باعش قد اخذنا موارد. والله شباب هواي كرفوا هذولا. يلا بس ابو الساعة بس. اي والله اخذنا نجمه بسرعه، easy شباب. هاي استراتيجية كلش اسطوريه، انصحكم تسووها. تمام، okay، يلا يلا يا غول يا غيلان، اريد بس توصلون يم ذاك، يم هذا المنجم او المخزن. okay، يلا، والله ذولا سريعين، يعني سرعتهم هوايه. لا، وين رحت؟ وين رحت؟ يلا يلا بسرعه، كسروا نقاط المدينه. اتحداكم تكسروها، مستحيل تكسروها، مستحيل شباب، مستحيل. هاي انتهت الهجمه، خلصت الهجمه. okay شباب، مو مشكله، عادي. المهم اخذنا موارد زينة نوعا ما. okay، نطلع من الهجمه. تمام، حلو، nice nice شباب، nice. Okay، طبعا هنا اكو ناس هواي جديدين يحتاجون ترقية، بس يعني نطورهم. okay، مو مشكلة، نطورهم. okay، بعد شنو نحتاج التطوير؟ هون شو قاعدنا؟ عامل واحد، شو سوى بيه؟ راح نطور بيه برج الساحرة. okay، برج الساحرة نحطه هنا ايضا. حلو. اوه، يعني والله متأخر انت يا حبيبي. المهم نجم هجمة، اوه، هجمة هاي ما فيها غيلان. يلا خلي الدعم هذا عندي هجم بيه خلف الكواليس. طبعا اوه، مباراة القبيلة فتحت جديدة، بس ليش التحديات شباب؟ باع شباب، التحديات كلها بالتاونات 7، 8، 9 شباب. والله ما يصير، بس اقدر اسوي هذا التحدي والباقي لهم. وهذا هم شباب اقدر افتح هلا بال town هاي. oh my god شباب، oh my god، oh my god. okay، والله شباب مباراة القبيلة هم حلوة، زينة، تعطينا نقاط من القبيلة، ايضا نقاط القبيلة هاي حتى ترفع مستوانا اكثر. فنروح نجيب في كم هجمة. والله الحلقة شباب طولت، يعني المهم انتم جوز تحبون الحلقة الطويلة، جوز ما تحبوها، بس هجمة واحدة نهجم. okay، اوه، عملاق هم متطور، حلو، nice. يعني هاي ماكو علاقة بيها، يعني ما يعني شلون اقول لكم، يعني هم لما صار مستوى جديد بالقاعة المدينة مستوى 6. هاي okay، كل شيء ماكو شباب، كل شيء ماكو شيء. okay، نفعل. لا لا، اوه شباب، ضربة واحدة كسر oh my god، والله عملاق قوي. والله شباب العملاق قوي، عملاق قوي شباب. okay، عملاق قوي، قوة. يلا يلا يا حبيبي، يلا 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 يا بربرة، يلا يا برابرة، يلا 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 يا حبيبي. شنو هذا شباب؟ خسر؟ شنو خسر شباب؟ والله ها هاي يسمونه ال clan، هاي اعضاء ال clan. والله شباب اشكركم اشكركم، والله انتم جاي حتى لما انا اهجم هاي تباع، والله اشكركم، يعني انتم فضل. اوه لا، ليش ما كسروا المدفع؟ اوه، قاعة المدينة يا شباب، والله حرامات. يلا بس اخذنا نجمة، nice nice، والله شباب حلو حلو. okay شباب، ان شاء الله عجبكم الفيديو، تنسون ال like والاشتراك وتفعيل جرس الاشعارات. نوصل المقطع 7 like او 8 like او 9 like او 20 like اذا تقدها. تمام، 10 like، okay، يعني 10 like. okay، فان شاء الله عجبكم الفيديو، وان شاء الله استمر بالسلسلة. بس شباب، مع السلامة.